صبرك يا خالتي. مو معقول يكون في عداوة بين راشد وبين حدا. طولي بالك خالتي، الله ما رح يترك القاتل بحاله، بكره رح تشوفي. ايه. انتبهي على حالك يا خالتي.